0. يا رتو البال قال لك ديتيرميني اف موان 1 دو اكس دون شاكان دي كا سويفون. لو كان الاولاني هو هذا، غير اش درت معكم في هذا التمرين عطيتكم كاع لي كونديسيون اللي خاصكم. ما تقولي لا كونتينيو لا ولا كونتينيو. هادي الحاجه اللي عطيتكم هي الي كرواسونت سور 0 بلس انفيني اف اي كرواسونت. هادشي في لي دوني، حيت لوبجيكتيف ديال التمرين ماشي هو نبينوا انه ادمي وداكشي راه صافي تعلمنا عليه. دابا خصنا نحسبوا اف موان 1 اي كرواسونت سور 0 بلس انفيني. دونك اش بغيت انا اف موان 1 دو اكس. اول حاجه خصني ليماج ديال الانترفال 0 بلس انفيني. احسن حاجه قلت لكم كرواسونت هو ديروا طابلو دو فارياسيون. عطيتكم انا لا فارياسيون ديالها ياك كرواسونت ياك ها هو اكس اف. شنو هو الدومين ديال الديفينيسيون؟ طول بال اكس ابارتيان 0 بلس انفيني. ها هو يعني غنديرو 0 بلس فوالا انفيني 0 اوفير سيتادير 0 اكسكلو. ما كاينش. فوالا فاهمين؟ قلنا كرواسونت هاهي. دونك ولكن الطابلو خاصو يمشي لعيبات لي شنو هما لا ليميت بلس لي ليميت. الا كان اوفير ديما لي ليميت لا ليميت بلس لانفيني ولا ليميت في 0 بلس ادروات دو 0 صافي. لا لي ليميت ماشي هما لي زيماج. ليميت هو لاش غادي تقدر توصل اف دو اكس الا كان اكس غادي تيكبر انفينيمون، و 0 بلس لاش اف دو اكس غادي تقرب لا فالور ديالها فاش يكون اكس غادي تيقرب للزيرو. ما عمرو غادي يكون تيسوا 0 حيت ميمكنش نديرو 1 سور 0. هذا هو المعنى ديال لا ليميت غيالمون صافي. دونك خصنا نحسبوا لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ايغال. عفاكم هاد لا ريداكسيون هاكا تكون لا ليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال 3 موان 1 سور اكس. الا جينا عوضنا 1 سور لانفيني قلنا هو 0. دونك لا ليميت ايغال 3 بلس لانفيني. دونك هي ما عمرها تكون تسوا 3 غير دائما قريبه ل 3. فهمنا؟ ديما تكون 3 ناقص شي عدد قريب ل 0. دونك تعطينا هي 3. La limite quand x tend vers 0 plus, يعني la droite ديال 0. La limite ديال f de x quand x tend vers 0 plus, يعني x كبر من 0. هي la limite ديال 3 moins 1 sur x quand x tend vers 0 plus. Voilà, هي l'infini. شبا تعطينا moins 1 sur 0, nombre sur 0 قلنا هو l'infini. وبياكل لنا مع ديك 3 الله يعاونها. moins 1 كيدير نيجاتيف، 0 كيدير بوزيتيف حيت x كبر من 0. باين هادشي؟ موان انفيني. دونك هي موان l'infini. إذا طبعا ما كاينش كونتراديكسيون كانت في موان انفيني وطلعت حتى ل 3 مزيان. دونك قلنا اف ليماج ديال الانترفال 0 بلس انفيني هي اش؟ هي موان انفيني 3. دونك ايكغيك دونك اكس خصو يكون في موان انفيني 3 و ايكغيك خصها تكون في 0 بلس انفيني. حنا بغينا نحددو اف موان 1 قلنا الا ادمي اف موان 1 وهذاك السبيد كامل. دابا سوا اكس قلنا خصو يكون في الدومين ديال الديفينيسيون ديال اف موان 1 اللي هو هذا داك الجي اللي كنا تنلقاو صافي. موان 1 3 اي ايكغيك فين خصو يكون في الدومين ديال الديبار ديال اف اللي هو 0 بلس لانفيني. هنا اوفير بزمنا خصنا ما يمكنش نديرو فوالا. اف موان 1 دو اكس ايكال ايكغيك ايكيفالون اش اف دو ايكغيك ايكال اش قلنا اكس. اف دو ايكغيك يعني خصني نمشي نعوض في اف دو اكس بايكغيك. دونك 3 موان 1 سور ايكغيك باين هادشي ايكال اكس. حنا علاش نقلبو على ايكغيك؟ علاش؟ حيت ايكغيك هو اف موان 1 دو اكس. كلشي باين هادشي تحت ما تلفان صافي. اش بقى ليا؟ خصني ندي 3 للجهه الاخرى. دونك بيبقى ليا موان 1 سور ايكغيك وبيمشي اكس بغات تمشي عندو 3. الا بغينا ايكغيك عندنا جوج ديال لي ميثود، يا اما نضرب ايكغيك هنايا ونهبط اكس موان 1 اولا نقلب. الا قلبت هاد ليكسبرسيون خصني نقلب هاد ليكسبرسيون تو سامبلومون. دونك نقدر ندير موان ايكغيك هي ايكال 1 سور اكس موان 3 وندي موان الجهه الاخرى. بعد عطينا ايكغيك ايكال موان 1 سور هي ماشي تندي موان الجهه الاخرى تنضرب هنا في موان تنضرب هنا في موان في الحقيقه صافي. حنا اي قراونا داكشي فوالا. دونك اف موان 1 دو اكس هي اش؟ هي ايكغيك اللي هي موان 1 سور اكس موان 3. واذا ردتو البال اكس ما يمكنش يكون تيسوا 3 بز منو، يعني ما كاينش كونتراديكسيون كاع. دو فوالا quel que soit x appartient à l'intervalle moins l'infini 3 f moins 1 de x هي h moins 1 sur x moins 3 وحنا جاوبنا. بيبقى لنا لو كا الاخر. لو كا الاخر صراحه ساهل بزاف. حساس هي التاريخ. لا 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 هذاك واش حساس يلاه 21 بابا ضحى بقى حتى ربع ساعه ويجي بقى حنا نتسناو مع حتى ربع ساعه.
الثامن. لا نمشيو حنا ونطبقوا غدا مع لا ما يمكنش ما يمكنش. دابا حنايا حنا لا غولاسيون اتوميك ما يمكنش نتفرقوا. اللي مشى يمشي كلشي ولا يمشي. صافي خليه يتسنى 2 يلا انتبهوا اف دو اكس خليه ياش يتسنى خليه بيبي سيت بلي. شوف كتكبر عليه عرفتي كفاء كبير دخلتي البريفات التراك. كفاء كبير يلا خليه يتسنى قلنا اكس appartient à h moins 1 plus l'infini. قلت لكم اف اللي strictement croissance تاعي اشرف اف حرامة الشيطان الخايس. est strictement انا continue هادي est strictement croissante. دونك اشنو خصنا غادي نديرو ليماج ديال الانترفال. حط داك التليفون هذيك البومه واو يلا ها هو الطابلو على قبل ليماج. الطابلو بغينا نديرو على قبل ليماج ونيت نتادابطاو شويه ماشي ونولفوه. اكس شنو هو الدومين ديال الديفينيسيون قلنا موان 1 بليس لانفيني. اف قلنا كي دايره ستريكتومون كرواسون. نديرو الشرطات هنا ياك الله يمسخكم على اوفر. لا راه فيرمي. ايوا دونك ما يمكنش. وعليكم السلام. واحد الدقيقه اكتشفوا فيها الحقيقه. خصنا اف ديال موان 1 واش هنا ما كاينش الليميت. هنا ما كاينش الليميت في موان 1 دونك هنا اف ديال موان 1 صافي. اف ديال موان 1 هي غاسين اسكتنا الشريف موان 1 بلس 1 اللي هي غاسين دو 0 اللي هي 0 ها هي. وبقات لنا الليميت ديال اف دو اكس بلس لانفيني. اوكي بابا الليميت ديال اف دو اكس اشرف خليك هنا معاك خليك هنا. غادي مابقاش هادشي شي عقوبه ندوز حتى شي ونص صاير. اش بغيتي دابا؟ تعطلني واش بغيت الوقت بدل طاير هي بلس لانفيني لا ليميت سجود سجود في البريفات سجل. انا سجود s'il te plaît mais non مي البريفي وكيليز واسام. يلا شوفوا هنايا حطوا البال مزيان ديروا اشاره نتفوا الله يبارك مزيان بصح حيت انا صافي عزيز عليا براسي استاذ اف كلكو سوا اكس. شوف ردوا البال دونك اشنو لقينا اش هي ليماج ديال الانترفال موان 1 بلس انفيني باينه. دونك جي ليماج الدومين ديال الديبار ديال اف موان 1 هو اف ديال موان 1 بلس انفيني. ريحه الحريره 0 بلس لانفيني حمص طريفه اللحم صغيورين والمخ. سير ما توقفش كلكو سوا بلاتي اكس. اشرف بلاتي كلكو سوا اكس. اكس فين خصو يكون اكس اكس غيكون في 0 بلس انفيني. فوالا الدومين ديال الديبار ديال اف موان 1 صدقتها انا قاد جيتها في مزيان لا الا قديت انا وهيثم راه حنا واحد. ها زيرو ماشي ايش اوفر لا ردت البال ياك موان 1 فيرمي. قلتي لنا الا كانت زيرو لا حيت اصلا هنايا صافي تبع علاش اوفر تبع كان عندنا اوفر. حنا راه ما فاهمينش هذا لا تبع الدومين ديال الديفينيسيون 0 الى اوفر. ولكن في الطب لا بعثنا اوفر بز منه اوفر شوفها لا خلاف عندنا اوفر تعطينا اوفر الا كان ستريكتومون مونوتون. هاو هنايا عندنا فيرمي اوفر ستريكتومون مونوتون تعطينا نفس النوع ديال الانترفال الاولاني. الا كان ستريكتومون مونوتون رد البال في هاد لي ديتاي واخا تلقى الدوم راه هادشي تيتلف او خير واحد تيقاد او ما تعرف صافي واضح. كان عندنا فيرمي اوفر خصو يكون فيرمي اوفر ودرنا ليماج علاش ما عندناش هاد الانترفال موان 1 ماشي اكسكلو دونك كاين ليماج ديالو. دونك علاش غادي نديرو اوفر انا من بعد فاهمين. دونك اي خصها تكون في موان 1 بلس انفيني صافي مزيان. مازال الشريف باينه ساهل. اف موان 1 دو اكس تيغال. دابا حنا تنقلبوا على اف موان 1 دو اكس. اف موان 1 دو اكس خصها تكون هي اي دونك تنقلب على اي هادشي تنبدا تنعاودو تنريبيتي اي تيغال اكس اف دو اي المصيبه ايكال اكس. المهم بحال زيرو بحال واحد في النقطه ايكيفو لغاسين دو ايكغيك بلس 1. فوالا غاسين ديال اي بحال داك اللي قالتينا قبيله خو غنضربو في نديرو الكاري. الكاري هي اي تيغال اكس اثنان دونك اي اسال اي في العالم إكغيك هي اكس. صافي. مازال قلنا 15 مينوت دو كيلكو سوا اكس. هذا غير كي جا الله يحفظك استاذ. دابا تعصبوني دابا باش نتابعوا راني معاك قلت لك اذا شو التلاميذ تاعي انا بشكل تيكونوا زيديني معاك صافي.
تدعفك استاذ. انت ما دوم يزيدك. صافي لا الوطني تبدا في الوطني شي غيزيدكم شحال مشي 12 14 13 بليز دو كان 20 كاع فين بغيت نمشي هادي ما قلتيهاش هادي قد انا وياك. راه نشوف داكشي قلتي سير وريه داك الشيء اللي قديت انا وياك.